مفكرين يوميكي نوبنا حضارا دور أوراركي تنا عاداتي جو تقاليدي جو نراركي تنا الجرجاري جو باتيتي جو نراركي يوم مفكرين تربونا آدمي جورج من اللي عندي تويتي بسايتو كاغرانجي إن بيوتنا إن كاشينا ألواني سايتو كاغرانجي إن ألواننا زينة كنيجو سايتو تيمبونجي من نايت دور ويتكسونجي نخيلنا إشيت المرندجي إلى هنا الجمال أببونندجي يوم فكري ما ينجي جورج من اللي عندي أرويل كربنا اللي نوبة ميرترين عنيبة خير نركي عنيبة ميعام لركي ولين عنيبة لك صور عنيبة نادمير الدنك تيجا كتر عنيبة شارنشي في رفيق أغلفر كتش منو نارون عني بوكي قدني فعنيبة ليها يعني بصمة شديدة خالص على مستوى النوبة خاصة وعلى مستوى السودان عامة. عنيبة إركي قديم ده كان اسمها ميعام، الاسم الأصلي بتاعها اسم فرعوني ميعامنا. ميعام ده كان فيه معبد أيام الفراعنة بقى، ولا أيام ولا بطلة يقولون يا ميقا ولا يقولون يا ميقا، لا أيام القديمة خالص أيام الفراعنة قالوا يدارون معبد يدارون كان اسمه معبد ميعام. فالمنطقة كلها عنيبة كلها كانت مسمية ميعام. فيما بعد في العصر الإسلامي كير غير دنون بقت عنبة، وبعد كده تحرفت إلى عنيبة يعني زي كرم عنب ينرى يعني. ده أساس المسمى بتاع عنيبة، يعني مسميين ميعامون قديم لن فرعوني لن الثاني قوني العصر الحديث قالوا لي عنيبة لي. عنيبة ده كان على نهر النيل، كان في السوق القبلي والسوق البحري. لو كنا مستعمرة جاي سمداغوس أهرتنا قوني سينغسري لما سينغسري نجا سينغسري نار قوني كان نجا حبيب، بعد حبيب أبراس يقولنا رقم مجراب نهر رقم كنوز اللي منه كله على البحر. جميع النجوع كان بيبدأ من بحري خالص نجا اسمه سنجسرة قصدي مقاصر كيكس، وبعد كده نجا تاني جنبي اسمه باشا نركي، وبعد كده نجا تالت اسمه فقير نركي. فقير نركي نهر رقوني نجا اسمه أحمد نركي نهر رقوني نجا اسمه ألوم نركي. طبعا مسميات كلها نوبية يعني. ألوم نركي نهر رقوني نجا اسمه الكنوز متوكيلي اللي كانوا جم سنة 1912 ركبت قريبا تيغوكولي. نجا الكنوز نهر أبراسية، تمام. أبراسية نهر تميم، نجا تميم نهر نجا اسمه محمودية نهر نجا اسمه غطاس، نجا غطاس نهر في نجا اسمه حبيب نهر نجا اسمه كيشي سيغسرة ولا ايه سيغسرة نهر نجا اسمه كيشي. ده إني عنيبة القديم خالص. بعد 33 عنيبة كير مركز انغوصو بقى تحولت الى مركز نهر اضاف بقى نجع جديد اسمه نجعين جداد. السوق البحري جاي نغون، السوق القبلي جاي نغون. يعني احنا 17 كيلو من عنيبة مندو، من اول مستعمرات توني لغايه كاغات المقاصر ده كان اخر نجعل منه. مقاصر الكيلو الثاني كان 17 كيلو. الجبال من هنا جرقون جبال المسن، وبعدين البيوت، وبعدين البحر والنخيل.
يعني على امتداد القرية. طبعا العمدة أول عمدة في عنيبة كان اسمه الله يرحمه دهب، محمد دهب ينكسع. بعد ما توفى محمد دهب جاء لعمي اسمه حسين عبد العزيز عبد الله أبو ننغلي. لما جينا كان عدد البيوت الحكومية 63 800 وكسر بيت، 870 قصدي 780 770 انغلق منه. لكن الساكا هتلاقي مثلا 3000 بيت. ان الفرق ده اللي اتبنى هنا. لغاية جبل ابريم حوالي 50 كيلومتر مربع. طبعا عنيبا من شرقي لقون ارمنيلين، غرب يقون مصمص اللين، شمال الناحية يقون تشكلين، جنوب الناحية شمال الناحية يقون ابريم. القرية جاية في النص. كم شارع طيب عنيبة؟ 51 شارع، يبدأ من 1 لشارع 51. 51 نار ما زودوا مغتربين ب 53 شارع 53 مثلا. عنيبة كتركوب بتاع 10,000 11,000 12,000. لا يساوي إلى مدوا جسم غريبين لغو. الغربة أكتر مننا دلوقتي. عنيبة يعني بعتا دي وخيراتها وعند سماع عنيبة الخير ما غلطش، يعني اسمه حقيقي يعني. فالوطن دي يعني هي كانت مركز مصر القديمة، وساعة ما كانش فيه تعليم، ما كانش فيه عنيبة كانت منارة. وقالوا دنيا ملك نور راغول لين مينا تنوغو مدرسة تنوغو مستشفى العام مستشفى تنوغو. هذا دي يقول اشترى منهم. احنا بقى مسكر قونيا يوم مدرسة مندو نا يقول قونيا كوي ايطالي يقولي الايطاليين تلين قونيا كوي إن الحرف تي كرا اي وتي المدرسة ينجر قونيا يو حرف اي كده وجنبي تي ايطاليا اللي قونيا دا قوي ترويدا سمي مويدا مهندسة منكم من نويدا هم اللي بقوا تلين قونيا كوي حرف اي وبعدين جنبي تي ايطالي. تمام. كان في اعداديه يقول تو العلوم دورتان السنويه لمن كان 3 ادوار. تمام. كان في مستشفى عام كوندارو، مركز كوندارو عنيبة، كل ده ومحكمة كوندارو، ملي دارو كل ملي مصالح حكومية في الرهي دارو. يعني قبل 33 در اللي منه مركزي. طبعا الكرير الهجرة الأخيرة الثالثة بمعنى صح لو سانكيلا خزاناني تعليق 33 اختاروا عنيبة بقى ايه مركز كده لموقعها المتوسط. نوناني عينا نيو بغدي مجوي تاني ونين دو بغنا يعني جو إن شاء الله. هنا أول وآخر وأخير ويناني تحمويلك. في جمعيات مساعدات، جمعية تنمية المجتمع، الجمعيات الزراعية، المزارع الصغير، يعني في كل الولايات جمعية نهتم من حاجة نشيله كده. المجتمع والله من يعني كاتش سندوتونا تنمية المجتمع طبعا شغال، يعني بتهتم بشؤون القرية وخدماتها بالنسبة للأنشطة. يعني النشاط نجارني قاعد ورشة نجارة جرار للم القمامة من الشوارع وكده. يعني النشاط تشريكي وداعي انه كده هو والحمد لله. يعني لا هو النادي النساء ايوه انا اولا مقصي يعني ولا زنبرك الوقت يعني شغلها جيس عامه هاي بس الى دوات داري يعني عامه يعني انجي كل كاتشنا كل حاجه يعني اولا هنا جوسنا مراحل مراحل كاكاجس يعني سن البلوغ مدامات لوحديهم او الصغيرات التصرفات ازاي تصرفاتكم يعني كل كاتشسو او مثلا برويغا يعني كاتشكسو مثلا سني كذا نكلم وسو 12 طن 12 11 وطالع يكاتشكسو مثلا ولدي دمبانيا تما هي سني غير الوقت كوكاني غير تكوسنا ولد يعني
صارت ما تدني يعني تصرفاتها يعني إني كتيجي مكة الشباب ولقوا طبعا اللهم صل على النبي. يعني الشباب اللي شباب اللي متشاقين وكده هو وعنده يعني بل من يتميز يعني كرة اليد كرة اليد يعني الشباب يعني بنته متميزة من كرة اليد لقوا. والدوري عام اليوبا طبعا مع أندية الدوري العام طلائع الجيش وإنتاج حربي يعني الأندية اللي في الدوري العام إن تونغوني يعني ما شاء الله شباب يكون سن في محترف طلع عندنا من أحمد مرجان الساعة ما شاء الله قطري المحترفة بنادي قطر القطري. النهارده عندنا اي عيل اي اسري لو عايز يتعلم اي مهنه اي حرفه جاهز المركز في ورشه حداده الو دارين كهرباء دارين نجاره دارين حداده دارين تطريز داري بروي مركز كامل مركز شامل. نجيقوني تصرفات نوغنك مثلا إذا ده هكر عملتك كيا تكوني إذا الناس شكينا يا عقيقنا يردينا منا يا مثلا يعني هكر حقيقة تجلس يعني نظام توعية يعني داري كانوا يعني ساقا يجوكم الصراحة أول داري كانوا طرح كروشيه ينغلق يعني كل كتشكسو. طبعا جمعية الزراعية يعني حاجة مهمة جدا وأي قرية لازم جمعية زراعية لأن أصلا نوبي زراعة كنت هجينا زراعة يعني أهم مهنة طبعا مهنة زراعية فإن دورهم يعني مساحة النوبة كلها أغلبيته زراعية فلازم يكون الجمعية الزراعية وبتقوم يعني جلتنا كنت الحمد لله وكده هو. كنا بنشتهر بالنخيل فنتيجون أمبيجون ولسه عندنا كان الجبل لسه يا دوب بيتعمر. كان عندنا الأراضي الزراعية على النيل بعد كده ورا في الجبل دي طبعا مع الهجرة الوقت قصير يعني لسه الخير كان طالع. القديم احنا كنا طبعا بنركز على الحبوب جميع انواع الحبوب يعني ترمس سيب انت القمح والذره ده مو عادي يقولي يعني قمح يقول ذره طبعا معايش دورها جوسة لكن ترمس كنا كشرنج إلنا وي طبعا إلنا ألو جاينا ديجنتي بالنوبي كشرنج فول سوداني كشي جاينا كان حاجة بيضة كده كروتورة منهم ده كان يخش في الإيه الأولى أصلا شوربة ممكن وممكن أسليدني في المناسبات الأفراح وكده يعني كانوا ممكن سن أسليدني بخلطة مع الأسليق والفول السوداني والبلح وردني شورة كانوا بيقدموا للناس اللي اللي بتيجي مثلا بليلة أو ندولة أو مناسبة سعيدة حاجة زي كده أو ضيوف. جرايالين كلنا فسكا شريكران وندورو فايسا ديا من وندورو فايسا من ونسكا فايا ترين فايسي دانوديرو ثقافة وتراث كوندامي dawiche damun irbena afrikani ay kadawukir ay kadawuken nangon gerayali adamiro e kula wallangu munnan wala fesko wallangu munnan garimen kawani uli unden namen unden shop namen ngon tarikh li gerayagon ثقافة سكن داديلي
قديم بالله أريسي كيرا الناس كهبانيوس هبانيو كونغوني تفهم نيجا كوي مو غير كيرا تكيرا هبانيوس تلا تيان دا بني وندي بحر جيروسي خلاص دي بحر جيروس غوني هبالي موسي بروش نتي كوسيني دا تار بروش اكو يجري اكو لخاف اكو هاويروسين هاويروس غوني خلاص تكيروسين لجن بدال غوني ngir alo ka gonyo sa kidi jewe fe ko siro sa talla utikis خلاص يروسا بلغا كرا وسغوني يلا رجيت اندوني قالوا كرا بلدي لوجين تارغو بالغو رجيت تاكس رجيت تارغو بالغا وسغون رجيت انجيغو ايديغو ويرانوجا تلا رجيت تركت فجرانغو سهره كتري هرغنا وانا ركس اشا كبروجي كان رجيت تركس هادي كر ولا تينغو جداركم urtigiro agade ka wo hagoji kula het ko jinga gojo sa asa ka batichikis asa ka boticha asa ka binara kiri go ju irkidutunga ju kiri ga jalu kes خلاص جلو سكون أريس كري كري ديوانه له هدرو ديوانه حاصل يكون تار ديوانه هدرو جاوا هكو فوجي خلاص هذا ميلو تانيو جا كري جلو أيش تانيو جيكس يركيلا ينيرا كيس كده سيسري أكبر عيلة ولوغاني بلا أكبر عيلة فكانوا واخدين نجاعين كيتشي جون سيسري جون هذه واحدة نيجي وتناها نجا وتي تاني حبيب كون فقير كون دو إنو إنا حبيبي يقول يجينا حبيبي يقول دول برضو إيه نجا كون كيس تبعديهم غطاس كايجي نقول برضو ده عيلة غطاس ليهم نجا تمام بعد كده نيجي خوشي بقى أبراسية اللي هو محمودية جايين أبراسية جايين أني أبرسابول عيلة برضو اسمها أبرساب نجا تركتوني نجا لاجينا نجا تنيلا askaren ki tenni logo baharo suko kangoni kubenzulo sukinan gusa tenila lua nangirka wal kalam min da lua rayal hayatي كسنين كشفي ريداين طبعا نيجي بقى عند مين بعد حبيب نجا ابراسي نهر نجا حتميم يقولي عيله برضه اسمها تميم يقوغا نهر غطاسي نهر نجا من نيمنو اللهم صل على سيدنا محمد غطاسي نهر على طول كده لا حبيب عديناه ما سنجسر تميم يقول برضه ده نجع لوحده قاعدين في النجا عسكري تاني يقولوا جوه نظام تاني له كده يعني تميم يقول نهر نجع اسمه الكنوز اللي هو انا يقول ايه بدا يقول ده برضه عايزين وقفه دول يعني برضه يا اي شرحه ليه الكنوزي ما كانوش قاعدين في عنيبة لاجاكم منن 1912 نوول بعد كده فقير نركي جاي نقول اللي هو فقيراب بايجي برضه عيلة اسمها الفقيراب فقير نركي ايوه اللي هو الشيخ جاي اللقب بتاعهم مشايخ وحاجه زي كده فقيراب بايجي نقول برضه ايه يعني من مؤسسين عنيبة طبعا تمام فقير نركي نهر باشا نركي نطوي برضو عيلة أساسهم برضو إبريمنا اللي هو الشربجية جاي نقولن واخد بالي في إبريم عيلة الشربجية يقولن باشا نركي نطوي تمام باشا نركي آخر نجا بقى مقاصرات بين المقاصرات دول برضو أساس تاني أصلا لما تيجي تشوف الجزر المقاصرات بونيكا في جزيرة دنقل في جزيرة مقاصر دنقل الأساس أساس تاني في جزيرة اسمها جزيرة مقاصر طبعا بس ما كنا حج خبير الله يرحمه كان أستاذنا الكبير ومعلمنا دي بقى لي بصمات مش بصمة واحدة بصمات ظاهرة عنيبة له المدرسة الإعدادية لبدا ينتر إعدادية جونيون مدرسة زراعة جونيون دواجن جونيون مجمع حفصة سلمان البدري وفي فترة لقوني أقدم واحد في التنفيذيين مجلس قراوي الدمن كانوا وكان مسك لمدة سنة قراويقا وعمل سور للوحدة المحلية محلات ريناني سوق لأن اللي في الرهي الله يرحمه هو اللي عملوا هم اللي تلي أنا أرضي زراعية في الرهي كوزجوا على مريقا وريحوا الناس كل واحد حاليا اللي بيمتلك فدانين وثلاثة وأربعة وخمسة وبيزرعوهم الحمد لله. طبعا فن اللهم صل في الله يعني بقى تتميز
الشاعر الكبير الأخ طارق صلاح الدين، في الملحن والمؤلف الأخ سيد إبراهيم. طبعا إنوي يعني اللهم صل على النبي وصن يعني نوبان تون ألو كنجا أغاني والكلمات ترينا وصل طبعا في ابننا الشاب الصاعد غازي سعيد اللي حاليا يعني ما شاء الله نوبي قوم لك جميع شاغن صوتنا ويعني حنيبه ولاده درس خوي لغو إن نوبي قوي بينه وبينك ويرا منا، يعني جنس نوبي ويرا منا بدليل سعودية الجوكا وقا وردن كويت الجوكاني مال ويرا من الاتحاد النوبي وجمعيات النوبية ما أسوان الجوك ويرا يعني غربال بيظهر الكلام ربما يمكن الكيكون تورا ما بتحسش أنت أو نمونانينغا إنه كده كيدومن يعني لكن شادو فكاني أمريكا هتلاقي جالية نوبية يعني جون نقرة نوبي قور ودنا الحمد لله والله الحمد يعني متماسكين وما زالوا أخويا.